أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رب إني مغلوب فانتصر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم أسألك. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. رب أني مغلوب
فانتصر. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذره. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم أنفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله. لا إله إلا أنت رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب أني مغلوب فانتصر. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. بسم الله وعلى بركة الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم باسمك أموت وأحيا. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. الحمد لله الذي كساني هذا من غير حول مني ولا قوة. اللهم أنت حسنت خلقي فحسن خلقي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.